مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم لا لونغ فرونسيز، ومرحبا بكم في هذا الدرس، وهو الدرس الأول ضمن برنامج التكلم باللغة الفرنسية في فرنسا وكندا. أي سنتعلم ضمن برنامج تعلم به العديد من المدارس في فرنسا وكندا، برنامج شامل وكامل لطريقة التكلم باللغة الفرنسية، أي التحدث باللغة الفرنسية بطريقة سهلة وبسيطة جدا. سأحاول أن أبسط البرنامج وسيكون بسيط جدا، يمكنكم أن تتعلموا أنتم وأبناؤكم. يمكن للجميع أن يتعلم سواء في دول المهجر أو في الدول العربية. إذن حاولوا أن تتابعوا معي، وأعدكم أنكم ستتكلمون باللغة الفرنسية. شاهدوا درس، حاولوا أن تنطقوا معي عندما أطلب منكم ذلك. وستكون هذه القائمة غنية جدا بمصطلحات ستساعدكم على التكلم، غنية جدا بجمل، غنية جدا بعبارات سهلة جدا وبسيطة جدا للتكلم مع الآخرين. إذن حاولوا أن تتابعوا معي هذه القائمة، حاولوا أن تتابعوا معي هذه الدروس، وإن شاء الله سنصل إلى المبتغى. إذن سأبدأ الدرس على بركة الله. سأحاول أن أستعمل مثلا ما، لكن سأستعمل مجموعة من الروابط لكي أربط بين مجموعة من الكلمات والجمل، لكي تتعلموا الربط بين الكلمات والجمل. إذن ما، لكن. إذن إذا أردت أن أقول لكن باللغة الفرنسية سأقول ما، وإذا أردت أن أقول ثم سأقول ensuite. غير أن or غير أن donc إذن donc alors que بينما alors que parce que نقول parce que لأن parce que depuis منذ depuis أن أو منذ depuis que سأستعمل هذه الكلمات والعبارات في جمل. avant que قبل أن avant que peut-être ممكن peut-être pourtant على الرغم pourtant grâce à بفضل grâce à dans le but de لأجل أو لذلك الهدف dans le but de c'est-à-dire يعني en somme عموما. إذا أردت أن تقول أو أردت أن تقولي عموما ستقول en somme عموما. en somme finalement أخيرا bref باختصار bref
باختصار bref bref de peur que de peur que خوفا من de peur que de peur que خوفا من de peur que de peur que sans doute sans doute بدون شك sans doute بدون شك إذا قال لك شخص ما sans doute فإنه يعني بدون شك sans doute sans doute mais encore لكن أيضا mais encore نقول mais encore لكن أيضا mais encore لكن أيضا en plus أكثر أو أكثر من en plus أو بالإضافة en plus بالإضافة أو أكثر en plus en autre ضف إلى ذلك en autre ضف إلى ذلك en autre d'une part من جهة d'une part من جهة d'une part d'autre part من جهة أخرى نقول من جهة أخرى d'autre part من جهة أخرى d'autre part ça dépend du هذا يعتمد على ça dépend du هذا يعتمد على ça dépend du هذا يعتمد على هذا يعتمد على ça dépend du malgré رغم malgré رغم malgré رغم plus tard في وقت لاحق plus tard في وقت لاحق plus tard في وقت لاحق plus tard ultérieurement أيضا في وقت لاحق أو لاحقا ultérieurement لاحقا ultérieurement في وقت لاحق أو لاحقا ultérieurement justement بالضبط également أيضا تكتب également وتقرأ également أيضا même si حتى لو même si quand même مع ذلك quand même مع ذلك quand même مع ذلك quand même pourtant بالإضافة إلى ذلك pourtant لها عدة معاني pourtant لها عدة معاني يمكن نقول بالإضافة إلى ذلك pourtant quoi que ce soit مهما كان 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 quoi que ce soit quoi que
ce soit. Quoi que ce soit. Quelconque. أيا كان. Quelconque. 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 أيا كان. Franchement. بكل صراحة. Franchement. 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 نقول franchement. Franchement. بكل صراحة. Franchement. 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 بكل صراحة. Sincèrement. بكل صدق. Sincèrement. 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 بكل صدق. Sincèrement. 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 بكل صدق. إذا sincèrement أو بكل صدق. أقول لكم مشاهدينا الكرام أنني سأقدم لكم مجموعة من الجمل باستعمال هذه الروابط التي ذكرتها الآن. هذا الدرس الأول من قائمة التكلم باللغة الفرنسية. حاولوا أن تتعلموا التكلم باللغة الفرنسية عن طريق هذه القائمة. إذن سأحاول أن أقدم لكم مجموعة من الجمل باستعمال هذه الكلمات، وسأعلمكم كيف تستعملوا هذه الكلمات في جمل. وأيضا سأذكر بعض القواعد وسأشرح بطريقة سهلة وبسيطة طريقة التكلم باللغة الفرنسية. ومن أراد مشاهدة برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين، أو برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمستوى المتوسط، أو برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمستوى المحترف، أو برنامج تعلم اللغة الفرنسية للتلاميذ والطلاب، يمكنه الضغط على لا لونغ فرونسيز وهو اسم القناة وهو أسفل الفيديو، والضغط على بلاي ليست أو قوائم تشغيل وسيجد جميع البرامج، أو فليضغط على الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق. ويمكنكم الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد. وشكرا لكم مشاهدينا الكرام، وإلى لقاء آخر في فيديو آخر إن شاء الله.